امكانية، وحق ابا عبد الله الحسين، وحق ابا عبد الله الحسين، لو عندي امكانية هسه مستعدة اسافر واروح واكتله، وشيريد يصير بيه خلي يصير، انا وعائلتي فدوه للقران وفدوه للعراق وفدوه للمرجعيه. اريد افتهم ماكو ولدنا، وين ولدنا؟ راح نراوه. منو احنا؟ اريد افتهم مداورات السويد، منو هو؟ هو نفر واحد، ومنو دازك انت دافعك علينا؟ اريد.